الفيديو هذا غادي ندخل لايفات القدام ديال علي عمر، غادي نشد الايديات اللي كانوا مشاركين الرومات ديال علي عمر، غادي ندخلوا غادي نشوفوهم واش باقيين كيلعبوا اللعبة ولا اعتزلوا، وغادي نفحصوا الكونطات ديالهم ونشوفوهم واش كانوا مستعملين ال hack ولا لا. قبل ما نبداو ما تنساوش ديروا like و subscribe وفعلوا الجرس باش توصلكم اي فيديو جديد لوحو في القناه. بلا ما نطول لكم بزاف في المقدمه، let's get started. المهم الشباب، حنا حاليا في الرومات القديمة ديال علي عمر كيف ما كتشوفوا معايا، 21 في شهر 3 2019. هذا هو ال live اللي خديت منه الايديات هادو اللي غناخذهم منه دابا الدراري. وكيف ما كتشوفوا يعني vraiment راه الايديات قدامين ديال بصح، و7 سنين دابا هاد ال live باش داروا. donc الدراري غادي ندخلوا غادي نشوفوا الايديات اللي مشاركين في ال room، وغادي نشوفوهم واش باقيين كيلعبوا اللعبة ولا اعتزلوا ولا تبانا ال compte ديالهم. donc الا كان مباني ال compte ديالهم، غندخلوا لواحد ال site وغنشوفوا واش دار خونا هذا ال hack ولا سكريبت ولا شي حاجة ولا ما مبانيش ال compte ديالو. donc الدراري let's go. اول شخص معنا الدراري كيف ما كتشوفوا هو هذا الشخص هذا اللي سميتو يوسف، عنده ال level 47 الدراري في ذاك الوقت، راه شي حاجة ربانه. هذا هو ال ID، نكتبوا ال ID ورجع لكم. الدراري حنا حاليا دابا في لعبه فري فاير، غادي نمشيو للاضافه وغادي نحطوا ال ID الدراري ديال داك خونا وغادي نشوفو. اولي خونا باقي نفس السمية اللي دايرها، سميتو يوسف، يلاه تزاد يعني جوج في ال level، كانت عنده 47 ولات عنده 49. خونا 30 يوم ما دخلش اللعبه. غنمشيو وغادي نفحصو ال compte ديالو وغادي نشوفو. okay، عنده 400 like، وخونا بادي من ال fire pass الاول، يعني vraiment خونا قديم وما كانش كيلعب بزاف. كما كتشوفوا هنايا اخر fire pass دخل ليه هو هذا. وغادي دابا نفحصو هاد ال ID ديالو وغادي نشوفو واش كان مستعمل الهاكر ولا لا. دري حنا دخلنا ال site ديال كي vérifier الكونطات اللي داير فيهم ال hack. الا كان داير ال hack راه غادي نعرفو من هنا، الا ما كانش داير ال hack راه يكون خونا معتزل. let's go. قولوا لي لا توجد حاليا اي ادلة كافيه لاثبات ان هذا الحساب يستخدم برمجة اختراق. okay، ما مستخدم لا hack لا والو، خونا معتزل اللعبه. هذا عليه ال compte ديال الفيسبوك مشى ليه شي حاجه، المهم خونا ما بقاش داخل اللعبه. شوفوا ال ID اللي موراه. ثاني compte معنا الدراري هو هاد خونا هذا اللي يدير هاد الالغاز، خونا ما داير السمية ديالو. هذا هو ال ID، نكتبوا ال ID ونرجع لكم الدراري. هذا هو ال compte ديال هاد خونا هذا، vraiment ال level ديالو 74، 30 يوم ما دخلش اللعبه. vraiment الدراري هاد ال compte هذا راه ما يمكنش. okay، غادي نشوفوا هنا لاعب في ال booyah باسات، vraiment خونا داخل يعني كان كيلعب في ال booyah باسات، وهنايا اخر جوج booyah باسات ما لعبهمش. كاين شي 5 شهور ولا 6 شهور ما دخلش اللعبه. خونا بادي من ال fire pass الثالث تقريبا، ال fire pass ديال الفراعنة اغلبية شاحنهم هاد ال fire باسات هاد. ما يمكنش، خونا كان كيلعب اللعبة بزاف في الزمن ديال ال fire باسات، ومن هنا لعب تاني الزمن ديال booyah باسات، ومن تما ما بقاش لعب. donc هاد خونا هذا واش عليه ال compte ولا لا؟ غادي نشوفو، غادي نفحصو ال compte ديالو. الا كان باني راه غيعطي لينا ال site واش مباني ولا لا. لا توجد حاليا. okay، خونا كاع ما مباني ليه ال compte، خونا معتزل اللعبه. oh my god، ما يمكنش ما يمكنش. ندوزو ال compte لي مور. المهم الدراري، ثالث ID معانا هو هذا سميتو امين. okay، هذا هو ال ID، غادي ندخلو وغادي نشوفو واش باقي كيلعب اللعبة ولا اعتزل. okay الدراري، كيف ما كتشوفوا ال level ديالو 68، 30 يوم ما دخلش، vraiment خونا ما بقاش داخل اللعبة للاسف. okay، اولي انا بادي من ال fire pass ديال القراصنه، شوبي ال fire pass ديال الفراعنه، مشوبي هاد ال fire pass هذا هذا هذا، يعني كان كيلعب في الزمن ديال ال fire باسات بزاف. ولا لا، تقريبا معظم ال fire باسات شاحنهم. ولا لا، ومن هاد ال fire pass خونا ما دخلش. donc غادي نتشيكيو ليه الحساب ديالو، غادي نشوف واش كان كيدير ال hack ولا لا. الدراري لا توجد حاليا ادي. okay، هنا يا مشى لي الفيسبوك يا الجيميل ضاع عليه، هي هو اعتزل اللعبه. هو من سوريا. okay، شوف، من سوريا وافتخر، يعني هذا خونا سوري. let's go نشوفوا ال compte لي مورا. وال compte لي مورا هو هذا سميتو بيلي شي حاجه، بلال. المهم الدراري هذا هو ال ID، ندخلو نكتبوه شوفوا واش باقي لعب اللعبة ولا اعتزل. الدراري okay، اخيرا لقينا compte باقي داخل وباقي كيلعب. ما يمكنش، يعني باقي كيلعب اللعبه، خونا باقي كيلعب، ما يمكنش. ساعة واحدة، oh là là oh là là، خونا باقي كيلعب من الزمن ديال من يامات علي عمر، من يامات البثوث المباشر. okay، خونا بادي من ال fire pass ديال القراصنة، شاحن هاد ال fire pass التاسع. شاحن باس ديال الفراعنه. هذا okay، ما يمكنش. شو باقي كيلعب خونا؟ باقي كيلعب، يعني ما كيشحنش. الجميل انه ما بقاش كيشحن. شحن هذا ال Booyah Pass، المهم ما بقاش كيشحن، باقي كيلعب. اوه لا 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 لا، ها هذا الشيء رائع. عدو ال criminal، عدو ال battle pass التاسع، فاهم شي حاجة ناضيه. ندوزو لل ID اللي موراه. ال ID اللي موراه الدراري هو هذا ليل سميتو. Donc غادي نكتبوا ال ID ديالو، هذا اخر ID معنا. Donc نكتبوا ال ID ديالو 24. Okay، ال compte ولا سميتو الخياط، level 70، 30 يوم ما داخلش، vraiment ما داخلش اللعبة 30 يوم. إنها مجرد لعبة فلا داعي للتكبر. Okay nice، هنا ما متكبرش. عنده battle pass ات قدامين، battle pass فراعنة، فاهم؟ هو ال battle pass فراعنة قديم. عندك هاد ال battle pass هذا لا يمكن، لا يمكن. جينا هنا وهبطنا نلقاو خونا بادي من ال battle pass الاول، pass الثاني، الثالث، رابع، وشاحن ال battle pass ديال الفراعنة، شاحن هاد ال battle pass هادو، شاحن هاد ال battle pass هذا vraiment. وخونا معتزل اللعبة I think، ولكن حنا غادي نكشفو نشوفو هاد خونا هذا. شكيت في انه داير ال hack. لا okay، خونا ما داير لا hack لا والو، donc خونا معتزل اللعبه. ولا لا ما يمكنش. الدراري، هادشي اللي كان في هذا الفيديو، نتمنى يعجبكم. ما تنساوش ديروا like و subscribe، نتلاقاو في فيديو جاي. Peace. سمحوا لي على الحرق، دارنا الدراري وكنصور لكم فيديو. الدراري تهلاو، نتلاقاو في فيديو جاي. Peace. I gave you my heart.